اخوان، اليوم ان شاء الله غادي نوريكم واحد البلاصة فيها الكي قديم وقديم بزاف وبزاف. انا دابا هابط من الدار وغادي ان شاء الله للكي اللي غادي نوريه لكم. هذا من عهد الاستعمار كان هنايا، وكاين بزاف الحوايج الاخوان اللي كتقدر كتشوفهم، شي حاجة اللي قديمة كاين عندنا في البلاد ديالنا ديال مزاب. هذه الاخوان هي مزاب. انا تزاديت هنايا وخلاقيت هنايا وبزاف الحوايج. وهذاك الكي كما كتشوفوا معايا الاخوان، هذاك الكي راه في ديك البلاصة. هذاك الاخوان كي كانوا كيوقفوا في كاميوات ولحد الان كيحتاجوه. هذا كما كتشوفوا هذاك كي قديم، ماشي يلاه كي قديم. غتشوفوا ان شاء الله وغادي تكتشفوا بعينيكم. وكاين شي حوايج اللي هنا تقدروا تكتشفوهم ونقدر نوريهم لكم. Mais الا خليتي commentaire ما فيها حتى شي مشكل، غنوريك شي حوايج اللي غيعجبوكم الاخوان بزاف، وشي حوايج اللي كاينين هنايا واعرين و top نجيكم الصراحه. وهذاك الكي خليك معايا ان شاء الله غادي تشوفيه دابا، وشي حاجة اللي ناضيه بالرجوله. السلام عليكم الاخوان، اليوم الاخوان غادي نوريكم واحد الكي اللي قديم كانوا كيبلاصيو فيها الاخوان الرموكات. حنا كنا صغار كيجيو يبلاصيو فيها الاخوان الرموكات. كما كتشوفوا معنا هذا الكي الاخوان كانوا كيبلاصيو فيه، ماشي بحال هاد الكيات الاخوان الجداد اللي كاينين دابا حاليا. غنوريكم الطريقة كيفاش، بحكم تجربه انا كسائق مهني وعرفت بزاف الحوايج من اللي مشيت وخدمت، بقيت كنكتشف في هذا الكي نيت بالضبط. هذا كي قديم. غتقول لي المزابي كيفاش غيدخلوا الكاميوات لهذا الكي؟ انا غنشرح لك. بحكم انا كنت صغير كنشوف رموكات كيفاش كيبلاصيو، وبحكم التجربة دابا ملي وليت انا عارف بزاف الحوايج. هذه معلومة الاخوان من ذهب. الاخوان هذا راه كي وكانوا كيبلاصيو فيه الرموكات، كانوا كيخوفوا فيه السلعه. اجي تشوف كيفاش الطريقة كيفاش كانوا كيخووا السلعة هنايا. وهذا كي قديم ديال الاستعمار كما كتشوفوا معنا الاخوان، كي ديال الاستعمار. انا غنوريكم الطريقة بحكم تجربه كنت كنشوف رموكات كانوا كيخويو، ولكن ما اكتشفتش هذا الشيء حتى وليت انا سائق مهني وبغيت نشارك معاكم هذا الكي وهاد البلاصة الزوينة اللي في بلادنا مزاب. الرموكات الاخوان كانوا كيجيب الدورة تما في هذيك البلايصه، وكيجي marche arrière، كيجي الزيزوار مع هاد الحيط كما كتشوفوا، كيجي نيشان كيرجع من هنايا marche arrière وكيجي وكيمشي نيشان الاخوان للكي. هذا هو الكي. هانتوما عيشوا معايا هاد اللحظه. واخا ما كاينش الرموك كيمشي على هاد الحيط، العبار ديالو كيشدو على هاد الحيط، على هذا كيرجع هنا marche arrière حتى كيبلاصي. هذا كي قديم، ماشي كي كما كيقولوا من هاد الشيء اللي كان جديد، هذا ديال عهد الاستعمار. هانتوما هاد الحديدة كتجي محطوطة للرموكه، الباب ديال الرموكه كتجي محطوطة عليه، كتحط هنا ملي كترجع للكاميو ولا الباشيه ولا الفريغو. كان كيجي هنا الحديدة ديالته والبيبان محلولين. الا جيتي تشوف هاد الحساب هو النيش ديال الرموكه. شفتوا الاخوان؟ هذا كي قديم وهذه راها تحفة زوينه، وكاين شي حوايج غنصورهم لكم، شي حاجة اللي واعره. شحال من واحد غيقول لي يا عمر كيفاش كانوا كيوقفوا الرموكات وبزاف الحوايج، واشرح لينا الطريقه. هاد البلاصة الاخوان ديال هنايا كما كتشوفوا معنا هنايا فين كتكون الكلاك ولا transpalette في هاد البلاصه، وهنايا كتبلاصي الرموكه. في هاد البلاصة كتبلاصي الرموكه. انا غنشرح لكم، تبع معايا مزيان. هنايا كتكون هنايا كلاك في هاد البلايصه كما كتشوفوا معنا الاخوان، كلاك ولا transpalette كتكون هنايا. عيش معايا، عيش معايا لهذا الشيء اللي كنقول لك وغتفهمني مزيان. الاخوان كما كتشوفوا معنا الكي هو هذا. الرموكه كيفاش كانت كتبلاصي؟ كان الرمايك كنشوفهم، انا كنت صغير وكان عزيز عليا حب هاد الشيء ديال الرموكه. كتجي الرموكه كتبلاصي، كتجي كيما هاك marche arrière كتبلاصي هنايا. ال ventouse كيطلعوه. انا ما عرفت هاد الشيء حتى سقت وليت سائق مهني. كتجي كتبلاصي هنايا، كيحل البيبان ديالو كيما هوك وكيخويو هنايا ب transpalette. ولا هادي الناس ولاد هاد المنطقة غتقول لك باللي بصح هذا راه كي. هذا الاخوان كي، هذا كامل كي. كيجي الرموكه كيما هاك، كما قلت لكم الدراري، الرموكه كتجي كيما هاك، كيجي الباب ديالها على القد forme ديالتي ديال هنايا، كيجي نيشان كيتحلوا البيبان وكيبداو يخووا في السلعة ديالته. هذا راه كي، ولكن كي ديال العهد ديال الاستعمار، ماشي هو ديال دابا. هذا انا اكتشفته حتى وليت سائق مهني وقلت شوف عندنا كيف البلاد وانا ما عارف. وشوفوا بلادنا شحال فيها تبارك الله ديال الخيرات وبزاف الحوايج اللي نقدر نصورهم لكم اللي زوينين. وكانت السلعة كتخوى الاخوان، وكانوا الناس كيوقفوا الكاميو ديالهم ولا شي حاجة فين كيحطوا السلعة هنايا، حيت ما كانش هنايا شي quai. كانوا بعض المرات كيجيبوا الناس من ديك البلاد باش يخووا في هاد ال quai نيش، كيجيبوا بزاف ال matériel وكيخووا في هاد ال quai، حيت هذا الاخوان quai. وكاين شي حوايج الاخوان غادي نوريهم ليكم اللي عندنا هنا في البلاد زوينين ومن عهد الاستعمار. كنقول لكم هادشي قديم، هادشي ماشي جديد، هادشي راه قديم، هادشي راه كنعاود لكم عليها الاخوان 90 عام، 100 عام. هادشي ال quai ديال 90 عام، ديال 100 عام. الاخوان الا كانوا عجبوكم بحال هاد الفيديوهات خليو لي التعاليق لتحت. كاينين شي حوايج اللي انا نقدر نشاركهم معاكم من عهد الاستعمار في هاد البلاصة انا فين ساكن. وكاينه واحد البومبا ديال المازوت قديمه، نقدر نقول لك يمكن من الثمانينات، انا مازال ما تزاديتش، كيعاودوا لينا عليها والدينا وجدودنا والناس وجيراننا اللي كاين في هاد المنطقه. كاين شي حوايج اللي زوينين بزاف ونشاركهم مع بعضياتنا بحكم بحال هاد ال quai. وهذه ان شاء الله الا بغيتوا هاد البومبا القديمة قولوها لي في كومونتيرات لتحت، انا غنشاركها معكم. واللي عجبوهم بحال هاد الفيديوهات يخليو لي الاخوان كومونتيرات، الكومونتيرات ديالكم كيهمونا. وكاين بزاف د الحوايج نقدر نوريهم ليكم هنايا. انا راني كبرت وسط الحديد، انا كبرت وسط الحديد. غتقول لي المزابي، دار العمر المزابي هي هذيك، وانا كبرت وسط هادشي وهادشي كامل الاخوان. كما كتشوفوا اي حاجة الاخوان نقدر نشاركها معكم ونوريها لكم وما كاينش المشكل. كيهموني الكومونتيرات ديالكم الاخوان. شوفوا الاخوان تبارك الله فين تزادينا وفين خلاقينا الاخوان. هذاك الشيء ديال فرنسا، البني ديال فرنسا، داك الشيء ديال الاستعمار ديال البكري، وهذاك الشيء الاخوان زوين بزاف وغادي يعجبكم ان شاء الله. الفيديوهات اللي غادي ندير لكم، وبزاف الناس غتسولني هذيك هي فيها مش عمر المزابي. المهم الاخوان نشارك معكم كل شيء ان شاء الله ونوريكم اي حاجه، واللي ما عارف شي حاجة نوريها لي. وبزاف الناس غتسولني على هذا، خلي لي commentaire باش ندير لك عليها فيديو. تسولني على هذا، خلي لي commentaire نوريها لك. تسولني على هذيك شي نوريك. كاين ما يتشاف، كاين ما يتشاف عند عمر المزابي وفي بلاد عمر المزابي. هذاك ال quai الاخوان انتم كتشوفوا فيه من هنايا، شوها الاخوان، هذاك راه كيتسمى quai كما كتشوفوا معنا الاخوان، هذا كيتسمى quai ولكن quai قديم. واللي عجبوهم الاخوان بحال هاد الفيديوهات غنبقى نديرهم لكم ان شاء الله ديال ال quai ديال الشي. شوف معايا هادي حتى هي نقول لكم ديالاش ان شاء الله. اللي ما عارف شي حاجة مرحبا بي، وانا اي حاجة غنكتشفها ولا غادي نمشي ندور ولا في شي بلايصه ولا شي حاجة غندير لكم فيديوهات، حيت انا عندي واحد الحب الفيديوهات ونصور ونكتشف، والحب الشاحنات، حب الشاحنات بزاف. اي بلاصة الاخوان غادي نصورها لكم وراه ما فيها حتى شي عيب. ما عارفش اخويا ولا ما عرفتش شي حاجة غير خلي لي غير commentaire، انا غنقراه وانا غادي نجاوبك. هاد الايامات الاخوان كاع الكومونتيرات ديال جميع الناس كاملين غنقراهم، وغنولي ندير ان شاء الله فيديوهات، الفيديوهات في الدار وفيديوهات خارجين على الدار. حيت علاش كاين شي اسئلة كيجونا وما كنقدروش نجاوبوا عليهم اللي كانت عندنا الشاحنه، ولكن دابا الاخوان غنقدر نجاوب عليهم ونقدر نوريكم، ما فيها حتى شي عيب. حنايا اصلا ما كناش عارفين وما وراوناش، وحنايا الحمد لله عرفنا وغنوريكم نتومايا. واللي ما عرفش حاجة خلي لي commentaire.